Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So مثل ما شايفين طلعت لكم فجأة بدون ميك اب ولابسة وجاهزة. ليش؟ لأنه اليوم عيد ميلاد ماما، فقررنا انه نطلع نحتفل بفيلا عائلية كالعادة. يعني بتعرفوا على طول نحن طلعاتنا العائلية بتكون على فيلا. فطالعين اليوم على فيلا 3 ايام ان شاء الله. كثير متحمسة لانه هاي الفيلا اول مرة بنروح عليها، مكان بعيد وهيك اجواء عائلية كثير، بتعرفوا تيتا وخالو اجوا، ف اجواء عائلية نارية. فعنا هلا طالعة اجيب كم غرض ناقصينا، بعدين رح نسحب. طبعا معي خالو بالسيارة، خالو احلى واحد بالعالم. طالعين نجيب الاغراض وبعدين رح نسحب انا وياه. طبعا سرقته قبل ما تجي لين مشان تكون حجه بفرجه انه يطلع معي ونجيب اغراض. مضطرة بعدين نسحب فورا نغدر فيها مشان يطلع معي خالو. ف كثير متحمسة اي شيء. و by the way اليوم رح يكون يوم طويل لانه عندنا عيد ميلاد كمان. فشايفين هون ال dresses موجودين معنا، وبعدين رح نتجهز هونيك. جهزت الميك اب وكل شيء اخذته معي ومنطلقين. رح اصور لكم كل شيء، احاول اصور لكم كل شيء، وراح احاول اعمل لكم tour بالفيلا كمان قبل ما يجوا الكل ويصير زحمة. ف let's go. Okay guys، so وصلت. Sorry على شكلي، صار لنا تقريبا ساعة ونص على الطريق، الشمس كثير قوية، بس حابة اورجيكم المكان اللي نحن فيه. So هاي الفيلا ما شاء الله ما شاء الله شو انها حلوة، وما توقعتها هيك ابدا. فخلوني اورجيكم شو اللي انا شفته. So اول شيء هنجرا ميسي، انجرا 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 ميسي. ايه شو راح داك رونالدو. الله يا ريت جول بدون حارس. اول شيء في ملعب كرة مثل ما شفتوا، و طبعا البوابة من هون، بس حبيت ابدا لكم من هون. اول ما تدخلوا بتلاقوا هيك مثل صالة من معزولة، بس تفوتوا بسم الله ما شاء الله. اول شيء في هذا المجلس الخارجي، فيه هون طاولة حتى نلعب فيها. شوفوا جكروا، هاي مو الي by the way، هن حاطينها. شوفوا قد ايه مكان مميز وداعم لكل شيء. في عندكم هاي تبعت الطابة، في هون هاي، هدول اكيد ارجنتين وهدول برتغال، انا مع البرتغال طبعا. وهون في حمام صغير. بعدين بنيجي لهون، في عنا صور شيوخنا الله يحفظهم ويطول بعمرهم يا رب. وهذا المجلس في هون لعبة طاولة هون، هاي بس هيك مشان انه شو اذا ملينا نجي نقعد هون. نروح للغرفة اللي بعدها.